فرقوا بارتماج فابور في كازا. كازا نزل كازا غادي يشوفوا واحد المفاجاة اللي عمرهم شافوها في الحياة ديالهم. هذه المفاجاة هذه هي انني جبت لكم احسن projet اللي ممكن انكم تسكنوا فيه. كاين السكن الاقتصادي، كاين ال moyen standing، كاين المحلات التجاريه. هذه تشوف، تخيل معايا، شوف هذه suite parentale، suite parentale فيها dressing، فيها الدوش. شوف ال finition كيفاش داير، l'appartement قداش، راه ساكن في قصر ماشي ساكن في appartement. يعني الناس اللي غادي يجيو عندنا وغادي يبغيو يشريو هنا ان شاء الله في كازا غادي يعني غادي تغير الحياة ديالهم، غادي ياخذوا واحد الفرصة اللي ممكن انها ما تعوضش. يعني الناس الاولين اللي غادي يجيو هما اللي غادي يستافدوا. انا بغيتكم يعني ان شاء الله من غادي نلونسيو لكم officiellement هذا البيع ديال هاد les appartements في مدينة ديال كازا. بغيتك تكون انت من السباق الاول اللي غادي تشري. علاش؟ لانك الا تعطلتي تقدر ما تلقاش كاع les appartements بشكل نهائي. غادي نديروا واحد الحملة كبيرة على هاد كازا هادي، وغادي ان شاء الله غادي نبيعوا كلشي، وبغيتك تكون انت الاول اللي غادي يشري.